تقريبا 7 دقائق تكفي. بعد ما طابت الزروديه راح نضيف هنا ال courgette اللي هي القرعة او الكوسه. نعرفوا باللي ما تاخذناش وقت طويل في الطياب، donc نخليوها تكمل طيابها، من بعد تكون la sauce تاعنا واجدة. ها هو طبق تقليدي الجزائري واجد، طعام بالخضره واللحم او كسكس بالخضر واللحم. نتمنى انه ينال اعجابكم وتجربوه. اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش ب like وتخلوا لي رايكم في التعليقات، وتشاركوا الفيديو مع اهلكم وحبابكم واصدقائكم لتعم الفائدة ان شاء الله. وبالنسبة للي مازال ما اشترك